ሰላም ከመይ ጸንሑ ክቡራት ተዓዘብቲ ንሎሚ ዘዳለናዮ እዋናዊ ዛዕባ ሒዝና ቀሪብና ኣለና ምክትታልኩም ምዕድም ኤርትራ ፍሉይ ዘመናዊ ዲጂታል ስርዓት ጉምሩክን ንግድን ኣተኣታትያ ኤርትራ ናብ ምቕልጣፍ ቁጠባዊ ዘመናውነትን ስርዓት ንግዲ ንምምቻእን ብዝወሰደት ተስጉምቲ ሓድሽ ዝተራቐቐ ዲጂታል ስርዓት ምሕደራ ጉምሩክ ከም ዘመረቐት ፕሮግራም ልምዓት ውድብ ሕቡራት ሃገራት ብ5 ጥሪ ኣብ ወግዓዊ መርበብ ሓበሬትኡ ዘርጊሑ بدقة أكل حوارات هجرات عالم لخوان مشاركتن كم زمعبلة تجلس إز استراتيجياوي تبجسو نتيجة كتشحن شوعتن أتحيزو أبصر حدث أنها أجوا أسرار حسب توير ملء بملء نبزونا والنتعز أسافن ديجيتال مدرخ زتك مخانو تحبرتها يرد باسكو دا ورلد زفلات حدش سرعات بو على حبرات هاجرات ننقدن لمعاتن زتدالو خخونن كلا قبل علميت هاجرات أبصر حزاتو إيو يزيبو دب حبرات هاجرات زتدالو سرعات سجودا أمرباب حبريت زتمركوس هاجرات سرعات جمروك نخم حيشان زماناوي نخجاوران زحجزيو بازد مانات زتنحى أورقات زتمركوس أسرار حتى كيو بعد مزي جمروك سدادن متحلالفين بديجيتال أجوا كسلاسل يخلو عبرس زين سرعات كراس قبل تهاجر يسلط استاتيكس نقدي أما حيش عبربات ودباتن معارفو نفرتن مصرايس عنات يكالاتف كم أول مدنقوات بالشونان منكاي أتاوي منقستي نمعباي قلوس النات كم أرما بقعات أبا هقراو النقدي نممحياش كحقوزو تاسفات نبيرو الخمسة اللي قلات إذو خوينو دما باتي بروجكت مسارات نايزي ديجيتال سرعات من شكوات ملوء بملوءنا منقستي إرترا متحلاه مخانو خبر كلا إذا دما هاجراو والنت زرقاقص انك إلاتات التهاجر نت سوفتوير مسفولين زمعبل تقلبات إرترا عصانيهم كسر حلو زخ المخانو بروغرام لمعات حبرات هاجرات يرد بازي مسرح مسارات أبلات حبريتا تكنولوجي إرترا أبز حلفة ورحي نت مدرخ مسفولي تقلبات نقداو كونتات كمز السنة غيرهم كم زمعلو وقت حبريتا وسيخو يملكت اتيك ارمي حجينا عسرتات عامتات عند حقوق سرحات جمرك كوينزيز انحى سرعات نتأب جزيو زنبرد لرخنا تكنولوجي زنصبارق مخانو زتقص حبريتا UNDP ابزوان باسكودار والد متكو كل مداوي تكنولوجي لوت اذا ملاخت مخانو اقميتو اذا دما اقداسي امنغورنا نايتي سرحات جمرك نممحياش وتوت نمعباين بقعت نقدي نممحياشن زبل زسافح فيزيكاو كتباون صقناوي مدبات منقستي إرترا مخانو بروغرام لمعات حبرات هاجرات UNDP يقلص نعقداسنت نايزي سرعات أمريكيتو وانا دايركتر كفدي جمروك إرترا إذا عالم لخاوي درجات زحلو سرعات مئكا وتوت جمروك جزيان مقطبنا بورقات سرحنا منكا يزحجزن عسر رحاء تتكالكب نمبال حقاز سقمتو يلو إذا مسكونات هاجر دروتنات إنترنت بزسمع مع تأتاتي زلا عقباب أسرارحة وفرين مسحاب زلاقي لمعات نمعباين بحافشة أبزي مداين إيرترا عقداسي ربحات كم سألات تثبيتي قبار كالي تمساسا لزعبانا دما كوربوريشن تيلي إيرترا مرببات سرعات حبريتا يصفح مهلاو قليسو كوربوريشن تيليكومينيكيشن إيرترا ميو عقمي أبلاتو بمعباي بغطرن سلوطن مرببات سرعات حبريتا نمسبح يسرح خمزلو قليسو حلافي من محدار آتو تخليا إيسا أبزها وحبريتا إتي كوربوريشن أغلقلوت إنترنت قوامي بزيرو شمانتا زجمر نايقازا مسمراتن كم أول مسمرتن كساقاسي تليفوناتنا كلو نمبس أحينات مهلاو أبريو عبز تفالا ليكا وابتات أبسر حدث أنحا مسمرات مراقبتات نممعبال سقناو سرحات كم اتخايرة بمقلاس أما لا حاجر تتخيل النزال للعلم إتنسسان عبيتي توارات إسران حدن ميغاوات صحاو ساعات كم اتوارد اللو أفليتو كوربوريشن تيليكومينيكيشن إيرترا حدثتي مسمرات أبكتماتات أقردت عدو خالا باسع ما يحوص عن كتماس مران كم اتأتاتو بمقلات كمتي قوامي مسمر تليفون ورحاوي بدرجؤو كو 500 كساب شحن 500 ناقفا بمخفال أقلقلوت انترنت كروخبو 5 خولو أفليتو سراوي سودان أب كردوفان نسراوي دعمل السارعي دفق مهلاو تقليسو أبتا أب قزات معراب كردوفان اتركب كتما الهوب أبايتات زرق زلو معبادتات يقالت فوقم زلوون نتقلس أي ركب سراوي سودان مس بإمارات عرب زدقف حيلتات قلطوف دقف RSF أب زكايدو زلو صعوق وقعات سراوي سودان أب زرياتا ختما ناب استراتيجيكاوي بوتاتات يقسقس مهلاو منشتات قاب سودان يحبرو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب تكالات ودب حبرات هاجرات دحر حجي نربحا أمريكا زي قلقلا بمخانن أمريكا كابس سانشديشن أهجراو تكالي إن كتواتس زئزز مزخاخري فريموم كتب الوايت هاوس تقلس اتتئزاز نسلسن حدن تكالات حبرات هاجراتن
ن35 ካብ ሕቡራት ሃገራት ዘይኮና ትካላት ዘሳትፍ ምዃኑ ኣብ ኤክስ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ይሕብር። ትራምፕ ኣብ ካልኣይ ስልጣንን ዋሽንግተን ካብ ብርክት ዝበሉ ኣካላት ዓለም ኣውፅእዋ ከም ዘሎ ይገልጹ። ብተወሳኺ ፕረዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ጽልዋ ቻይናን ሩስያን ኣብ ኣሜሪካ ንምግታእ ዝዓለመ ተሪር መግለጺ ሂቡ ይርከብ። ትራምፕ ኣሜሪካንያ ብምባል ዝኾነ ግዳማዊ ሓይሊ ኣብ ዞባ ወተሃደራዊ ወይ ስትራቴጂካዊ ምንቅስቓስ እንተገይሩ ኣሜሪካ ብቐጥታ ጣልቃ ከምእትኣቱ ኣጠንቂቑ። እዚ መግለፂ እዚ ድሕርቲ ኣብ ቬኔዙዌላን ግሪንላንድን ዘርእዮ ድሌት ዝመፀ ኮይኑ ንዓለማዊ ዲፕሎማሲ ኣብ ዓብይ ምስሓብ የእትይዋ ይርከብ።